الرحيم. معاكم الدكتور محمد اتكلم عن موضوع مهم جدا، وانا في اوضه العمليات دلوقتي لسه مخلص عمليه، وحبيت اشارككم العمليه دي. ان هي عمليه مهمه، هي عمليه عاديه خالص من العمليات بتاعتنا، اللوز واللحميه يعني. بس المشكله ان الطفل دوت كان عنده حاجه اسمها اختناق التنفس اثناء النوم، يعني كان بيحصل له اختناق في التنفس. الطفل ده جاي لي بعد ما جاب علاج، يعني حوالي 50 روشتة علاج من عند دكاترة أطفال. للأسف معظم التشخيص حساسية. معظم التشخيص اللي اتشخص بالطفل ده إن هو عنده حساسية. اللي حصل إن الطفل ده أمه بتروح لدكتور الأطفال: يا دكتور ابني بيشخر، فاتح بقه وهو نايم. التشخيص أصبح إن هو عبارة عن تشخيص بالعين، يعني أنا دكتور الأطفال دلوقتي قاعد قدامه الحالة، بص بالعين قال لها ده عنده حساسية، من غير أشعة، من غير منظار فحص، من غير اي حاجه. اصبح عنده حساسيه، بقى اسمها حساسيه. طيب حضرتك يا دكتورنا الفاضل عرفت منين دي حساسيه مش لحميه؟ يعني إيه اللي خلاك تقول دي حساسيه او مش لحميه؟ يعني انا طبعا مش عايز اتهم كل دكاتره الاطفال بالموضوع اللي احنا فيه ده، لان الموضوع ده خطير جدا. الطفل ده شاري علاج يتعدى ال 50,000 جنيه، يعني شاري علاج في خلال سنتين يتعدى ال 50,000 جنيه. كل روشته مكلفة حوالي 600 جنيه أو 700 جنيه. عبارة عن مية بحر، عبارة عن بخاخات. فضل يغسل مناخيره، فضل كلام من ده، ياخد بخاخة ما بيتحسنش. الأم غيرت دكتور الأطفال، راحت لدكتور تاني، راحت لدكتور تالت. للأسف إن هم كلهم كانوا نفس التشخيص: ده عنده حساسية وعنده شوية برد، وهنمشيه على غسول مية البحر، وهنمشيه على بخاخة. طيب ان جالي الطفل عملت له حاجه اسمها منظار مرن. منظار مرن ده منظار رائع جدا بنشخص بيه اللحميه عند الاطفال. لقيت لحميه، يعني يمكن دي اكبر لحميه انا شلتها في حياتي. يعني انا لسه عامل مخلص العمليات دلوقتي، دي اكبر لحميه فعلا انا شلتها في حياتي. هنشوف منظر اللحميه مع بعض كده. يعني هنا ده الوستين جنب بعض هنا، ودي اللحميه. اللحميه طبعا يعني لو جينا نبص هنا، منظر مش طبيعي. لحميه كبيره جدا، اللي هي دي اللحميه. دي اكبر لحميه انا شفتها في طفل في حياتي. قعدت اشيل في العمليه دي يعني في اللحميه دي حوالي 3 4 ساعه عشان اطلعها، وعشان الطفل ده يرجع يتنفس تاني نفس طبيعي. فدي مأساة بصراحة، أنا حبيت أحكي فيها لأن الوضع صعب. الوضع صعب يا جماعة. اللي بيشخص الأطفال اللحمية مش دكتور الأطفال. دكتور الأطفال وظيفته الأم تروح له بالطفل، طفل ابني بيشخر وفاتح بقه، في منظار عند دكتور الانف والاذن بيشخص بيه اللحميه، وبيشخص بيه المشكله عند الطفل ايه. يبقى احنا نروح للدكتور اللي عنده، اللي يقدر يدخل جوه مناخير الطفل بمنظار. مش هبص بعيني على الطفل او اقول لها دي حساسيه او برد او دي مش لحميه. الموضوع ما هوش كده خالص، لان احنا كده هنبدا نخش في متاهات مع بعض. هنبدا ان احنا خلاص، ودكتور الاطفال في يعني اما دي مصلحه انا عايز اكشف كتير، اما ان في بقى حاجه مش مظبوطه في الموضوع، لان الموضوع بقى متكرر. فيا ريت الناس تاخد بالها من الموضوع ده. الطفل لما يبقى فاتح بق، لما يبقى بيشخر، عنده مشاكل، نروح لدكتور الاطفال، هو اللي يقدر يقول دي لحميه ولا حساسيه، وهو اللي يقدر يوصف علاج مظبوط، وهو اللي يقدر يتابع الطفل، عشان يبقى احنا بنشتغل شغل سليم. المصاريف اللي اتصرفت علاج على الاطفال منعتهم اللي ضعفت بسبب كتر العلاج والمضادات الحيويه اللي هم اخدوها. دي في ذنب مين؟ علاج يتعدى ال 50,000 جنيه في سنتين لطفل، مضادات حيويه، كورتيزون، بخاخات، ميه بحر. دي في ذنب مين بالظبط؟ يعني مين اللي هيشيل ذنب الطفل ده؟ لحميه كبيره عند طفل، حرام ان هي تتساب بالمنظر ده. اللحميه دي يا جماعه مضره جدا، مضره جدا. اللحميه دي بتخلي
السنتين اللي قدام دول عند الطفل يبقوا بارزين لقدام، بيرجع يروح يعمل تقويم عند دكتور الاطفال، عند دكتور الاسنان، يقول له لا ارجع لدكتور الانف والاذن عشان عنده لحميه محتاج يظبط تنفس عن طريق الانف. اللحميه بتعمل مشاكل في الاذن الوسطى، بتعمل التهابات متكرره في الاذن الوسطى. يعني الموضوع فعلا مش ما ينفعش ان احنا نستهون بيه خالص. لازم ناخد بالنا ان الاطفال بالذات اي حاجه من دي بتاذيهم جامد. فانا حبيت بس أنا يعني انبه على على الموضوع ده، وانصح دكاتره الاطفال زمايلنا واخواتنا، خلي بالكم، خلي بالكم من التشخيص شويه. مش كل حاجه حساسيه، مش كل حاجه برد، خلي بالكم من التشخيص شويه. ما عندكوش منظار، ما بتاع، مش هتعرف تدخل منظار جوه انف الطفل، خلاص في دكتور انف واذن يعرف يتعامل مع الطفل، يعرف يقول الطفل ده مشكلته ايه. يعني في دكتور انف واذن يعرف يشخص الطفل، يعرف يدخل جوه مناخير الطفل، يعرف يقول لك ده لحميه، ده حساسيه. لكن هنبقى كل مره ندي للطفل نفس العلاج ونفس الكلام مع اللوز. الطفل بيسخن اكتر من 7 مرات في السنه، ونقعد نقول ده نزله برد، ده انفلونزا، ده التهاب فيروسي، ده احتقان في الزور. ده انا مش هسمح بيه، حتى لو دكتور الاطفال ده اخويا مش هسمح بيه. دي حاجه فيها ضرر للطفل، ان انا كل شويه دكتور اطفال يكشف ويدي علاج 50 روشته في سنتين كتير على طفل. لما ياخد 50 روشته فيهم علاج مضادات حيويه في سنتين كده حرام. فانا ما عدتش هسكت على الموضوع ده. انا بيجي لي يوميا اطفال اهاليهم تايهين بسبب موضوع ان احنا متابعين بقالنا فتره عند دكتور اطفال معين، ويقول لنا ده برد، ويقول لنا دي حساسيه، ومش قادرين ان هم يشخصوا الحاله. لا اما نشخص صح، لا اما ما نشتغلش، لا اما نشخص تشخيص مظبوط. دي كلمه حق انا طالع اقولها لوجه الله، مش محتاج منها اي حاجه. دي كلمه حق انا طالع اقولها لان الموضوع زاد عن حده، والموضوع بقى مستفز ليا انا شخصيا. يعني الموضوع بقى فيه استفزاز شخصي، خلاص بقى انا مش قادر استحمل، مش قادر استحمل ان كل شويه جايه لي بطفلها، يا دكتور الواد ده خد علاج 50 كشف، 40 كشف، 30 كشف، كتير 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 ان احنا نفس الطفل ياخد في سنه واحده يتكشف عليه كميه الكشوفات دي وياخد نفس العلاج وما بيتحسنش. ونجيب بخاخه بحر، نجيبها ليه بخاخه بحر ب 150 جنيه؟ ليه؟ كلام فاضي. الناس للاسف مضحوك عليها، او عايزه يضحك عليها، او الناس ما اعرفش ده اما ان هو عدم علم، عدم جهل. انا مش عارف ايه المشكله بالظبط. الناس تفهم الموضوع بسيط، انا بشرحه اهو بكل بساطه. في انا بشخر وانا نايم، يبقى انا عندي مشكله. خدت بخاخه مره، خدت ميه بحر ميه مره، ما اتحسنتش، ما حصلش تحسن، يبقى انا خلاص مش هروح اخد نفس العلاج تاني. يعني انا اخدت علاج مره او اتنين او تلاته ما حصلش تحسن، يبقى انا مش هكرر نفس العلاج تاني. لا، انا هروح لدكتور مختص، دكتور انف واذن، هو اللي هيقول لي ايه المشكله بالظبط. في منظار، في فحص، خلاص يبقى احنا نبدا ان احنا ناخد بالنا من الموضوع ده بالذات. ونتمنى ان احنا كل اطفالنا يكونوا كويسين، وان شاء الله تكونوا بصحه وسلامه. واي حد عنده استفسار يسال على الصفحه، اي حد عنده اي حاجه عايز يسال عليها، عنده اشعه عاملها عايز يتاكد منها، عنده حاجه عايز يشوف ابنه عنده ايه، في منظار اسمه منظار مرن، ده عندي في العياده، ده بنشخص بيه اللحميه من غير ما نعمل اشعه للطفل. دي مهمه، دي حته مهمه تانية، ان احنا بنشخص دلوقتي لحميه الاطفال من غير ما نعمل اشعه للطفل، من غير ما نعرض الطفل لمخدر في الاشعه. الموضوع بسيط. يعني احنا دلوقتي بنخش بنظام مرن نبص على اللحميه من غير ما نعمل اشعه للطفل. وان شاء الله يكون كل اطفالنا كويسين. واي استفسار ممكن تسيبوه لنا على الفيديو او على الصفحه. وان شاء الله تكونوا كلكم بصحه وسلامه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.